معناها جامع عليه جمعه، نهبط للسوق لا من قبله، لا ماكينة قبلات يحب ياخذها بلاش ماضي، ولا الناس اللي تاخذ فستون شراتش. مش نعمل اي وين مش نشربوا اي خلبين من تعب لتعب مزيان اللي هو هذا. وين ماشيين؟ وين ماشيين؟ تعبنا ياسر راهو. ماشي نسلموا في صغارنا ونسلموا في ما تبتناش باش نعملوا، ولا نسلموا فيه زيتون يا ودي خذوه بلاش باهيش، ودخلوا الذر الحبوسات مع حاجاتنا بلاش. احنا ملانا منها، كرهتونا في الفلاحة، في عصم الفلاحة كرهتونا فيه. لا عاد ما عاد شيء، لا خضر لا زيتون لا هو لا نعمه. وين ماشيين؟ وين ماشيين؟ جاوبوني، ايش تحبوا منا؟ ايش تحبوا؟ تحبوا تجوعونا؟ جوعتونا، راكم اقوى من اسرائيل، الله تربعكم، راكم البيوت خليتوها، راهي العباد ضاعت. وماشيين هذا زيتون يلعبوها زيتون، ها هو زيتون، ها بروا يردوه، امشوا خذوه انتم. ها هو ليه زيتون هكا؟ ليه؟ ليه نصرف عليه دم قلبي؟ ليه؟ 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 وين مش نمشوا؟ اعطونا وين ماشيين، اعطونا وين تحبوا تمشوا. ايش طالبين؟ ايش تحبوا؟ الحكم تحكموا، اللي ايش طالبين؟ ايش طالبين منا؟ يا سيدي اجي خلصونا ونخدموا عبيد عندكم. اجوا خذوا كل شيء، رجعوا هكا التعاضدية، خذوا كل شيء انتم. ما عادش حاجاتنا بيها العيشة كرهناها. سمير بالطيب، الله لا تطيب الايام، الله لا تطيب الايام، مشينا هلكها الفلاحة. ليش عملنا لكم ليه؟ ها ليه زيتون هكا ليه؟ ليه نصرف عليه دم قلبي ليه؟ ليه؟ ليه اللوحة بالتراب؟ هينا على الوالدين والدينا على العيشين. ليش عملنا لكم؟ القمح مشيتوها باه تجيبوه من فرنسا باه تصوروا انتم الفلوس. الطماطم مشيتوها باه تجيبوها من برا، الزيت باه تجيبوه من الزيت باه تجيبوه من اسبانيا ومن ايطاليا. ليش عملنا لكم ليه؟ اعطونا ناكلوه حنا يا سيدي. اعطينا نصفيه دمنا، اعطينا ناكلوه. الله لا تربعكم، هذا المشي عندكم انتم، هالنعمة ربي المشتغل لكم بيوتكم.